أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني. يا حي يا قيوم. يا حي لا يموت. يا حي لا إله إلا أنت. يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. يا رحيم يا رحمن. يا جار المستجيرين. يا ولي المؤمنين. يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان العزيز العنين. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان العزيز العنين. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. جزاك اللہ خیر.